السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم حبايب قلب الأعزاء، يسعدني ويشرفني اشتراككم ودعمكم لي في القناة ليصلكم كل ما هو جديد فضلا وليس أمرا. النهاردة هنعمل مع بعض أكبر صينية كيك في الشرق الأوسط، بمعنى أصح أكبر صينية كيك على اليوتيوب كامل. أول حاجة عندي هنا 11 بيضة، طبعا أنا هنا بستخدم البيض البلدي مش الوزاري، نظرا إن أنا بحب البيض البلدي فقط لا غير، يعني بمعنى أصح البيض الوزاري ده مبدخلوش بيتي خالص. تاني حاجة باستخدم عصير البرتقال، فأنا هاعمل هنا النهاردة كيكة البرتقال. في كيكة طبعًا بتتعمل باللبن، لكن أنا هنا مش هاعمل كيكة اللبن النهاردة، أنا هاعمل معاكم كيكة البرتقال. طبعًا البرتقال ده عصير 2 كيلو برتقال، طبعًا هاستخدم كيلو كامل من الدقيق، هاستخدم السكر، طبعًا مش هاستخدم كيس سكر كامل، لأ أنا هاستخدم تُلته، بمعنى إن أنا هاقسم الكيس على 3 مرات، وهاستخدم التُلت فقط لا غير. ليه بقى؟ علشان أنا باحب السكر هادي في الحاجة، في الحلويات عمومًا، كل ما السكر بيكون هادي كل ما بتزداد جمالًا وطعم، تمام؟ طبعًا هنا الخل هاخد منه معلقتين كبار من الخل. عندي هنا السمنة بتاعتي، طبعًا أنا بافضّل استخدام سمنة بلدي، فأنا آخدة كوب كبير من السمنة ومسيّحاه على النار، طبعًا مش لدرجة السخونة أوي، لأ هي مجرد تسييحها فقط لا غير. معايا هنا أول مرّة أستخدم اللي هي الفانيليا الأكياس دي، فهنجرّبها مع بعض. أنا طبعًا باستخدم الفانيليا التانية، لكن هنا أول مرّة أستخدم الفانيليا الأكياس، كنت باجيب التموين وجاية لي على التموين، تمام؟ فإن شاء الله هنجرّب مع بعض، هاستخدم الكيسين. طبعًا هنحط هنا هاضيف 1 بيكنج باودر و2 كيك شيف. ليه كل ده؟ علشان قُلت برضه الصينية كبيرة، تمام؟ هاحط 2 كاملين كيك شيف و1 بيكنج باودر، ويالّا بينا نشوف هنعمل إيه. يالّا بينا ورجعنا لبعض تاني. طبعًا أول حاجة هنحطها السمنة، تمام؟ هنحطها هنا في شفشق الخلاط بهذا الشكل. طبعًا دي سمنة أنا مسيحاها فقط علشان تكون سهلة في الخلاط، إن هي ما توقفش، يعني ما تعملش إعاقة يعني للشفشق وهو بيلف، تمام؟ بتكون سهلة في الفرم. طبعًا هنا هنحط ال11 بيضة مع بعض، تمام؟ بهذا الشكل. طبعًا كده إحنا حطينا السمنة، حطينا البيض، بعد كده هاحط الكيسين الفانيليا زي ما حضراتكم شايفين. هو تقريبًا الكيس فيه كَم صغير خالص، فأنا أول مرة أستخدم الأكياس دي، فأنا هاضيف كمان كيس يا شباب، لأن هنا الفانيليا حاجة صغنططة خالص، فهاضيف كمان كيس، يبقى إذًا هاستخدم 3 أكياس فانيليا، تمام؟ طبعًا هو ده الكيس التالت مع بعض زي ما إحنا شايفين، فأنا كده استخدمت 3 أكياس من الفانيليا، تمام؟ بعد كده هاضيف معلقتين الخل. طبعًا انتوا لو أول مرة تعملوها انتوا بتعايروا بالمعلقة، لكن أنا هنا عارفة المقدار بالعين المجردة كده يعني، تمام؟ بعد كده هاضيف السكر، برضو أنا بحط السكر بالكيس بتاعه، لكن أنا هستخدم تلت الكيس فقط. لو أول مرة تعملوها انتوا هتعايروا، هتحطوا بقى سكركم حسب الرغبة، يا إما كوب كبير يا إما كوباية ونص وهكذا، تمام؟ زي ما حضراتكم هنا شايفين. طبعًا زي ما حضراتكم شايفين هو ده الخليط اللي إحنا عملناه مع بعض، عبارة عن البيض والفانيليا والخل والسكر. كده ضربته في الخلاط وهاضيفه على البرتقال، عصير البرتقال اللي إحنا مصفيينه خالي من البذر تمامًا وخالي كمان من أي شوائب، تمام؟ هو ده الخليط السائل بتاعنا كله الخاص بالكيكة، وده اللي إحنا هنضيفه طبعًا على الخليط الخام اللي هو عبارة عن دقيق وبيكنج باودر وكيك شيف
واللي هو محسن كيك. اللي مش عايز يحط كيك شيف يحط اكياس بيكنج باودر. فانا هنا حاطه 2 كيك شيف، 1 بيكنج باودر. طبعا هو ده الخليط السائل بتاعنا اللي امام حضراتكم. طبعا دلوقتي هنعمل الخليط الخام اللي هو الجاف. طبعا الكيلو الدقيق ده مش هينفع نستخدمه كده، لازم ننخله مرتين علشان طبعا يكون خالي من اي شوائب، يكون خالي من اي تكتلات، وكمان يتوغل فيه الهواء عشان يبقى فيه فقاعات هوائية. فطبعا هنا هننخله وارجع لكم تاني، انتظروني. طبعا هنا يا اصدقائي عملنا بسرعة الصوت يعني اللي بره. طبعا هنا يا اصدقائي عملنا الدقيق. تمام، هنحط عليه الكيس كيك شيف. تمام، طبعا ده اول كيس كيك شيف. تمام، طبعا هنا كمان الكيس التاني كيك شيف. طبعا هنا كمان ده الكيس التاني كيك شيف زي ما حضراتكم شايفين. كده حطينا 2 كيك شيف. طبعا بنحط المواد الخام على بعضها والسوائل على بعضها. تمام، كده خلصنا كيسين كيك شيف. واخر حاجة كيس البيكنج باودر، يبقى حطينا 2 محسن كيك وحطينا 1 بيكنج باودر. تمام، هنا دي المواد الخام. بعد كده هنحط عليها رشة ملح سنة عن الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا اللي وصل معانا لحد هنا طبعا يصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة وأحسن السلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا زي ما حضراتكم شايفين هو ده شوية الملح كده. طبعا حوالي مثلا نص معلقة صغيرة ملح او ربع معلقة صغيرة ملح، يعني ذرة ملح كده سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا بعد كده هنجيب السوائل زي ما حضراتكم شايفين وهنحطها على المواد الصلبة اللي هي الخام يعني بمعنى اصح. ونسيت اقول لحضراتكم ان طبعا البرتقال اللي لازم يستخدم في كيك البرتقال لازم يكون برتقال بلدي، مش سكري ولا بسرة، لازم يكون برتقال بلدي. تمام، بعد كده هنقلب ومش هنحاول نقلب كتير، هنقلب في اتجاه واحد زي ما حضراتكم هتشوفوا. طبعا زي ما حضراتكم شايفين طبعا هنقلب كده كله في اتجاه واحد. تمام، وما نحاولش نقلب كتير يا شباب لحد ما طبعا نخلط السوائل بالمواد الخام كويس جدا. وبعد كده هنحطها في صينية مبطنة بسمنة بلدي ايضا، وطبعا مبطنينها رشينها بشوية دقيق فوق السمنة البلدي لو كانت الصينية بتاعتك ألمونيوم. لكن لو كانت جرانيت او سيراميك او تيفال او اي نوع من انواع الصواني العدم اللاصقة الغير لاصقة يعني بمعنى اصح، مش مهم خالص تبطينها. تمام، هقلبها مع حضراتكم وارجع لكم تاني. طبعا زي ما حضراتكم شايفين هو ده الراعي الرسمي في الشتاء. طبعا ريحته دفى وهنا في البيت. طبعا هوريكم الصينيه اللي انا بطنتها، ثانيه واحده. طبعا هي دي الصينيه اللي انا بطنتها، طبعا صينيه كبيره. تمام، مبطناها طبعا رشاها بالسمنه وبعد كده حطيت كم بسيط من الدقيق، رشه دقيق عشان تكون غير لاصقه مثل الجرانيت او التيفال بالظبط. طبعا هي دي الصينية. اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا أنا هنا أمام حضراتكم قلبتها تقليب جيد جدا. طبعا خلطت كل المكونات في بعضها السائل والخام مع بعض زي ما حضراتكم شفتوا. وطبعا هنا مبطنه الصينيه. طبعا انتي مستخدمه يا دودو صينيه مرتفعة عليه من الجوانب، علشان انا بحب استخدم في الكيكه بالذات يا شباب صينيه مرتفعه من الجوانب هنا علشان تاخد براحها في الارتفاع في الفرن، يعني بتمتد براحتها. تمام، لكن كل ما تكون صينيه الكيكه كنزه شويه من الجوانب طبعا ده بيكون خطر جدا يعني على الكيكه، ان هي ممكن تيجي تمتد في الفرن، ممكن تفور مننا في الجوانب او ما تاخدش براحها في الامتداد بتاعها اللي هو في العلو بتاعها، فبالتالي بتطلع هابطه. تمام، ايضا من اسباب هبوط الكيكه ان انت بتفتحي عليها الفرن كل شويه. طبعا احنا هنحاول ما نفتحش الفرن غير بعد تلت ساعه من وضع الصينيه داخل الفرن. نلاحظ ايضا طبعا هنا الجوانب دي انا همسحها دلوقتي بمنديل. تمام، هي الكيكه اهي زي ما حضراتكم شايفين. تمام، نلاحظ ايضا
نلاحظ ان هنا انا مشغله الفرن قبلها ب10 دقايق. طبعا الفرن من فوق هذا الشكل ومن تحت طبعا هادي جدا، يعني انا حطاه على الهادي، يعني اقل من الوسط بشويه. تمام، زي ما حضراتكم شايفين مشغله الشوايه ومشغلاه من تحت قبلها ب10 دقايق، وبعد كده حالا يعني هندخلها الفرن وانتظروا معايا النتيجه. طبعا هي دي يا شباب طبعا داخل الفرن حاليا يعني، تمام، لسه وضعها حالا. بعد كده هقفل عليها الفرن وانتظروا معايا النتيجه ان شاء الله كل خير. طبعا يلا بينا نطمن على الصينيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا هي لسه بيضة محمرتش قوي، احنا هنقلبها بهذا الشكل. هاخدها بس تقليبة كده في الفرن، تمام كده احنا اطمنا عليها بهذا الشكل. طبعا هنسيبها كمان 10 دقايق وافتح عليها وان شاء الله كل خير، انتظروني. يا شباب تاني الحمد لله عدى 10 دقايق كمان، يلا نفتح عليها ونطمن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا كده خلاص وشها بقى تمام التمام. هنقفل الشواية من فوق ثانية واحدة. طبعا هي مش محروقة، هي حلو كويسة قوي، بس ايه عشان جوه الدنيا ضلمة فانتوا مش شايفين. طبعا بنختبرها طبعا بخلة او عصاية من الشيش طاووق، نشوفها تمت سوا ولا لا. طبعا كده تمام، الخلة طالعة نظيفة مفيش فيها اي حاجة غلط. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا بنحاول نشوفها من كل الجوانب بهذا الشكل. طبعا كله تمام. هنحاول بقى طبعا نطلعها على صينية. طبعا من الافضل ان احنا بنسيبها في الفرن لحد ما الفرن يهدى خالص وهي كمان تبرد، وبعد كده نقطعها وهي باردة. لكن عشان هنا انا مستعجلة عشان خارجة يعني، فهطلعها حاليا وهقطعها امام حضراتكم. طبعا هي دي صينية الكيكة بتاعتنا النهاردة يا شباب، اكبر صينية على مستوى اليوتيوب. طبعا هنقلبها مع بعض على الصينية الكبيرة وهقطعها امام حضراتكم وهوريها لكم. طبعا هي دي صينية الكيكة بتاعتنا، كمان ده ظهرها. طبعا نعرف ازاي ان الصينية بتاعتنا الكيكة بتاعتنا طلعت تمام. اول حاجة فيها هنا فقاعات هوائية بهذا الشكل، كل دي فقاعات هوائية. وطبعا هي لونها جميل جدا، لكن اللي ورا ده كله هيتقشر كده لان ده من البطانة بتاعة الصينية تبع الدقيق والسمنة. طبعا هنقطعها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا كده أمام حضراتكم بهذا الشكل. طبعا ده الظهر، الوش اللي كنتوا حضراتكم شايفينه، والوقتي هوريكم وشها عامل ازاي، انتظروني. تمام أمام حضراتكم بهذا الشكل. طبعا هكمل تقطيعها وارجع لكم. طبعا يا شباب كده تم تقطيعها، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. تمام، بعد كده هقلبها بقى، شوفوها امام حضراتكم. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا ده وشها. طبعا هرصها في الاطباق واوريها لكم، انتظروني. طبعا زي ما حضراتكم شايفين اهو، طبعا هي وشها بس اخد مني لون شويه، تمام، لكن مش محروق. هو طبعا اهو امام حضراتكم جميله جدا وهشه. شوفوا عامله ازاي، قطنيه جدا، اسفنجيه بمعنى اصح. طبعا اهو يا شباب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا طلعوا 4 اطباق كبار، كل طبق يعتبر صينية لوحده كبيرة. تمام، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وما تنسوش اشتراك وتفعيل زر الجرس لكي يصل كل جديد فضلا وليس امرا. ما تنسوش اللايك، ما تبخلوش عليا بكومنت حلو زي قلوبكم. واتمنى لكم التوفيق، والى اللقاء في وصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.